أول ما وصلنا خذينا السيارة واختياري كان أودي صغيرة. يا هلا ومسهلا يا جماعة الخير في إيطاليا. اليوم 6 فبراير 2022، اليوم عيد ميلادي وأنا قررت إني أحتفل وين؟ في إيطاليا. هي تعتبر أكبر نافورة باروكية في روما، وتعتبر ضمن أشهر النوافير الموجودة بالعالم. يعني إذا جيتوا روما وما رحتوا النافورة ما يصير، لأنها من أشهر النوافير. ويقول لكم إن في معتقدات تقول إذا تمنيتوا أمنية وقطيتوا كوين أوكي تتحقق هذه الأمنية. طبعا هذه معتقدات قديمة موجودة خصوصا عند الإيطاليين، بس النافورة جدا جميلة وتستحق الزيارة. من أكثر المدن اللي أحبهم في إيطاليا، يعني أحس كذي يعني فيهم ارتباط جميل جدا، لذلك اخترت إني أطب إيطاليا تحديدا روما، وبعدين عاد يمكن أروح فلورنس. لازم أروح فلورنس. احنا الحين بكلاس طبخ ووايد متحمسه، فلبست هذا والحين راح نبلش. And we make another kind of pasta. Choose buy a cheese in the supermarket. You can. تقول لكم الفرق يا جماعه، and this one is black من ورا، هذا النوع من الجبن، اما البرميزان عادي اللي لونه كذي، وانا وايد احب البرميزان. تخيلوا شوفوا الفرق interesting، ترى طعمهم يتشابه. This one from like this one the cow milk of cow right؟ Cow and this one sheep. يا جماعه كل واحد يعني مختلف، هذا الشيب وهذا الكاو. This is more fine. So if we mix all together, two kind of. حطينا البيض بالنص مع الطحين. طبعا يعني انا ما اعرف احس البيض، ما شاء الله هم وايد ممتازين، شوفوا مرتبين. وتخيلوا كذي نسوي الباستا، يعني انا بالنسبه لي شيء جديد الصراحه. interesting بس. And with a little movement, you take flour around and the flour, okay? So in this case, ما عرفني الصراحه، تجربه جديده. It's very important step. Okay, this. To cover it, right? Yes. To cover it. Yeah, this is very important step because the pasta now. نقبل العجينة يا جماعة بعد ما استوينا وسوينا عجينة الباستا. الحين لفيناها بهذه الطريقة، راح نصفطها كذي. So what I should do if Yes. I had to. نسوي مكونات الرافيولي، راح تحط جبن Mix together. Nutmeg. Make this. And parmigiano. No water, so all water go out. That's it. You put in the pan. Okay. احنا راح نجرب باستتين، هذه اخر باستا، والحين تقريبا الساعة 9:30 بالليل، يعني ما شاء الله صدق ختمنا اليوم صح. Grazie. Grazie. Can I say signorita? What you said? Signora? Signorina in Italian. For you, if I want to say grazie something, what I can say? I don't. Sorry. I don't. شوفوا يا جماعة الخير، أنا مسافرة بروحي، ولكن عشان تفهمون الهيستوري مالي بالسفر، أنا بالغالب أسافر مع شخص أو شخصين، ساعات أسافر مع جروبز إذا إنفلونسر يعني مشاهير، أو ساعات مع الجامعة لما كنت يعني طالبة أوكي. ولكن متى أول مرة سافرت بروحي؟ كان عمري 18 سنة، سافرت مع جروب بالجامعة، مثلنا الكويت في إحدى الإيفنتات أو إحدى الفعاليات. حلو. ولما صار عمري تقريبا حروة 19 سافرت بروحي البحرين عشان اروح حق ربعي وقعدت وياهم يعني. بس بشكل عام ايطاليا كانت بروحي، بمعنى بروحي، يعني ركبت الطيارة 1000 مرة بروحي عادي، بس ايطاليا يعني هي كلها بروحي.
فهمتوني؟ اول شيء كنت متوقعته والله العظيم والله ان انا ثالث يوم راح اغير تذكرتي وارد الكويت، يعني احس راح استاحش او راح احس كذي يعني شنو اسمه هومسك، بس ما حسيت. يا صباح الخير، يا صباح النور، يا صباح ايطاليا. رايحه الحين منطقه بالسياره اسمها تيفولي، اوكي، تبعد تقريبا 50 دقيقه من روما، فيلا خلونا نروح. اوه ماي جاد، قاعده امشي وايد تعبت. المهم قاعد اسوي تقريبا هايك عشان اوصل مكان اسمه ادريانا فيلا، اوكي. هذه الفيلا الموجوده هني تعتبر، هو مو فيلا يعني اسم فيلا. الحين راح اوريكم المنظر، اوكي، اللي يعتبر من قائمه اليونسكو، اللي مدرج من قائمه اليونسكو. فالحين راح نشوف المنظر مع بعض. بس المكان حلو، عباره عن حدائق زائد يعني اماكن تاريخيه. هذه الفيلا او هذا المكان كانوا مسوينه حق الامبراطور الروماني اللي هو ادريانا، اوكي. طبعا انا قاعد انطقها بالايطالي، اتمنى نطقتها صح. فكانوا مسوينها كملاذ حقه او انه كالاسترخاء، اوكي. بعدين بشكل عام صار اكثر من فيلا، ولكن الغرض الرئيسي من هذا المكان كان حق هذا السبب، الاسترخاء والراحه. بالزمن او بالعهد الروماني عجبتهم الفكره، فقاموا يجون هني ويقول لكم هذه المنطقه بشكل عام لان فيها اشجار حولها وهذه الامور، فعندها اكتفاء ذاتي يعني من الغذاء نفسه. كان في 27 معلم وفي تكرمون حمامات وفي قهوه صغيره. 27 يعني من الاثار او المواقع كلها موجوده هني، فحلو تتمشون تصورون يعني حلو حق تمشي، وايد حبيت. يوري لكم بالسابق شلون كانت الحضارة الرومانية. في قهوة موجودة عشان إذا تاخذون بريك، بس شكلها مسكر يعني ما في أحد. المهم ما أدري متى تفتح، بس فيه. بالمكان راح تشوفون هذا المنظر الساحر بنص الحديقة، خيال. فيها شلالات مثل ما تشوفون، غير ان فيها اماكن تاريخيه متعدده. الله يسلمكم الاولد تاون، تشوفون مباني بنيه، اما هذه تقريبا البلده الحديثه. واذا رحتوا هناك صوب السنتر نفسه تقدرون تروحون هذه الكنيسه وتشوفون المدينه القديمه من فوق. طبعا المنطقه اللي انا فيها وايد يبي لها لياقه، لان الله يسلمكم تجربه مو بس ركوب خيل، لا راح تمشون وتشوفون المنظر من فوق، فحبيتها يعني انكم تشوفون المنظر من فوق وتتعرفون على المدينه وبنفس الوقت تركبون خيل. صباح الخير بيوم جديد هني في روما. حاليا منطلقة إلى فلورنس الساحرة، فلورنس الجميلة اللي تبعد تقريبا 3 ساعات بالسيارة من روما. خذيت جنطة واحدة، الجنطة الثانية بالسيارة لأن راح أمشي وراح أصعد أدوار. تخيلوا دشيت الشقة، الحين لازم أصعد 40 دور. واو، وصلت الشقة. أوه ماي جاد، شنو هالجمال أسر الخلاب، شنو؟ تخيلوا إن هذا المنظر في شقتي. الغرفة الأولى، يا سلام، طاع السقف، طاع التفاصيل، واو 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 واو، يعجز لساني عن التعبير. يا سلام، هاي، واو واو، بالعصر الفكتوري. في عندكم غرفة ثانية بوريكم إياها. واو، تخيلوا هذا المنظر بشقتي وهذه بلكونتي، تخيلوا ما شاء الله. يعني هذه تجربة مرة بالعمر، حضرت أو وصلت فلورنس بوقت الغروب. يا بختي يا بختي.
بالي بحت. الله برانشيو، يا سلام. الله الله الله. ما أصدق إن أنا نايمة وهذا المنظر الخيالي قدامي. خيال. بونجورنو من إيطاليا يا جماعة. اليوم الثاني في فلورنس الساحرة. حاليا قاعدة أتمشى وأشوف أبرز الأماكن اللي أنا ولهت عليها، أو قاعدة أتمشى عشان بس أشوف. الله، سويت أنيات قهوة مختصة. طبعا هذا هو المحل، وايد حلو. لما تتمشون صوب شارع الماركات لازم تدخلونه، لان ريحة العطور مو طبيعية، يعني اغلبهم عطور نشية. حتى المكان حلو انكم تطالعونه. بنفس المكان او محل العطور راح تدخلون راح تلقون متحف، تشوفون العطور على مر الزمان، شلون كانت العطور واشكالها. السيارة النتفة متحمسة وقسم بالله، فناطرتهم باقي 4 دقايق وتبلش الجلسة. ركبنا السيارة مجكنومة، شوفوها. إذا جيتوا هذه الكنيسة راح تشوفون فيو فنان حده حق مدينة فلورنس الساحرة. شو الجمال. طبعا يا جماعة التجربة لازم تكون مع واين، فقلت لهم لو سمحتوا أعطوني 7 أب عشان أدكور مع الجلاس. نص جلسة التصوير الحين بريك. طبعا أضحك شيء بالحياة، زين لو جايبين عصير تفاح نعطي لون شوي ماي، بس يلا. هذا واحد من ضمن يعني أقدم محلات الآيس كريم في فلورنس. تمام بالله أحلى آيس كريم تشيز كيك ذقته بحياتي كلها، يعني جربوا. أنا حطيت كذا نكهة، واحدة من النكهات اللي حطيتها تشيز كيك أبو لذيذ. هذه واحدة من الساحات اللي جدا جدا مهمة وجميلة في فلورنس، وايد حلوة وحوالينها متاحف في كل مكان. تجربة جدا حلوة، وهي ان احنا نسوي البيتزا ونسوي بنفس الوقت الجيلاتو، فوايد متحمسة لان الفترة اللي طافت سويت الباستا والحين دور البيتزا، فخلكم وياي. خي هذا الجبن وهذا الصلصة، يا سلام، يشوق يشوق يشوق. So when you work with pizza, there's 2 risings. So one which mozzarella is that it can burn quite easily. So شنو هالجمال للآخذ، مو الآخذ الآسر الخلاق. الله السلام. لما تخلصون يعطونكم شهادة ان انتم خذيتوا كورس بالطبخ لمدة 3 ساعات. من الاشياء اللي كانت توصل لي بسفرتي لولو شلون ما تخافين بروحك. لولو يعني في ترتيبات مسويتها احتياطا. لولو كانت في اسئله وايد عن ان شلون انا مسافره بروحي، مع ان انا ما قلت يعني، بس في ناس حسوا ان انا مسافره بروحي.
في نقطة أنا أسويها إذا في مكان رحت له وأنا ما كنت مرتاحة فيه أبداً، أدز شير لوكيشن حق أهلي، ترى أنا موجودة بمكان فلاني، بعد ساعتين دمارة كتبت لكم مسج، تصرفوا. هذه واحدة من الطرق اللي أنا أسويها. أوكي، إذا حسيت إذا حدسي قال لي هذا المكان مو مريح، حلو. النقطة اللي الثانية اللي أسويها أفتح خريطة سناب شات حق أهلي فقط، أهلي. اوكي، فإن نوع من التراكينج على الاقل اكون انا موجوده ويشوفوني وهالامور. طبعا هذه طرق بسيطه بس لله الحمد والمنه بهذه السفره بالذات. من الاول ايش رايحه؟ بونجورنو يا صباحكم ايطاليا. اليوم رحله مختلفه تماما، اليوم ابي اتسوق فلبست لبس عملي نوعا ما، فجايه الاوتلت، واحد من اشهر الاوتلتات اللي موجوده في ايطاليا، يقع ما بين فلورنس وما بين روم. ذا مول واحد من اشهر الاوتلتات اللي موجوده هني في ايطاليا، تخيلوا في كل هالماركات. اقول لكم شيء يا جماعه، اذا بتجون اوتلت كله تعالوا مبكر، يعني اول ما يفتح 10 يفتح تعالوا 10، لان شوفوا شلون انا قاعده الحين تقريبا 10:30 11 المكان حواليني خالي. هالعطرين يهبلون حدهم من توم فورد، يجننون. هنا بولونيا، واحدة من المدن الجميلة في إيطاليا. رحلة البحث عن باركينج، طبعا الشوارع خلاص يبقى تعودنا إيطاليا. طبعا هذا السنتر مال المدينة أنا شخصيا قررت أقعد فيها نص يوم تقريبا، الحين يعني العصر، فبقعد فيها ليلة، أحس مناسبة يوم واحد يعني ما أبي أنام فيها. المهم يعني جذبتني الصراحة، وفيها حياة وفيها ألوان وليتات، وهي تعتبر مدينة المثقفين، ولما قريت عن تاريخها حبيت، صار فيني لازم أزورها بما أنها قريبة يمي يعني. الله يسلمكم، هذا واحد من الإنس كومبلكس، في عدة أشياء، في معارض، في قاعات، في جاليري، في يعني مسرح. اللي يميز بولونيا كذلك وجود محلات القرطاسية والمكتبات، يعني كل مكان حرفيا يمكن كل 10 متر تلقون مكتبة، وشوفوا شلون سقف خيالي. شارع اسمه فراتينا، هذا الشارع وايد حلو، في محلات، يشوق حق تسوق وبنفس الوقت وايد مريح. اليوم رايحة منطقة نابولي اللي هي نابلس، تعتبر مقاطعة داخلها عدة مناطق من ضمنهم نابولي. نابولي هي مسقط رأس البيتزا في إيطاليا كلها، فأنا رايحة ودرب تقريبا من روما 3 ساعات أو أقل ساعتين يمكن 40 دقيقة. ما كانت بالخطة للأمانة، بس قررت أروح فجأة، ولأن يمها بوسيتانو، صح أتمنى نطقتها صح؟ بوسيتانو، بلا بوسيتانو، اوكي قريبه يمها يمكن نص ساعه بينهم، بروح بوسيتانو بعدين نابولي. وقفت استراحه محارب محطه، خذيت لي لاتيه وكرواسون، اثنينهم ب1.90€، يعني 2 يورو. جدا مختلف هني بوسيتانو، صخري، تضاريس، تشوفوا جبال عاليه، البحر قدامي، فطريق سايد واحد رايح وراجع. يا سلام، شنو هالجمال الآسر الخلاب، الله، الساحل الجنوبي صوب بوسيتانو. واو واو واو، كل مقاييس واو.
شلون انزل عادي يعني اطق اشاره اصفط فيه كذي يعني بين جبل وجبل. شوفوا هناك بعد في وقفات سريعين تقدرون يعني تأشرون وتوقفون. الطريق تقريبا كذي لولبي مثل ما تشوفون، فيعني مو اي احد يتحمل كذي. هنا الحين في نابولي مسقط رأس البيتزا، هني تحديدا طلعت البيتزا. طبعا وصلنا اشهر قلعة في نابولي، هذه هي القلعة القديمة اسمها ديل اوفو شيء كذي، بحط لكم اسمها. يا جماعة هذه هي الساحة الرئيسية اللي موجودة في نابولي، تشبه الفاتيكان بس على أكبر. هذا أباي حي يشبه الفاتيكان لما رحنا قبل سنتين. وهذا اسمه الرويال بالاس. طبعا اللي لاحظته ان نابولي حرام، يعني فيها وسخ وايد، يعني وايد حرام، الشخابيط، الاشياء، القراطيس، او يمكن هني يعني يمكن مقاطعة نابولي ما قاعد يهتمون فيها من ناحية النظافة وان القوانين تكون قوية، مثلا على عكس مثلا روما وفلورنس تشوفونهم مثلا انظف. طبعا هذا القصر الملكي اللي هو الرويال بالاس من القرن ال18، جدا جميل. جماعة تخيلوا بالقصر الملكي عندهم اسطبلات من القرن ال18، فهذيلا هم الاسطبلات. قلت له هذه معلومة لازم اقولها انا فارسة. المهم هذيل الاسطبلات، شوفوا اول ايام الفخامة، هذا الاسطبل الصح. هذا يا جماعة اسمه جاليريا أمبريتو، هو مثل يعني محلات وأسواق، يشبه لي مال ميلان. طبعا هذا الله يسلمكم هو الحي الأسباني، بالسابق كان جدا جدا خطير، بس الحين يعتبر حي عادي وفي محلات وكذي، بس يعتبر من الأحياء الفقيرة. طبعا هذه المدينة وايد يحبون مارادونا، لما مات يقول لكم المدينة انقلبت إلى يعني مثل عزاء جماعي، خصوصا من الناس الكبيرة بالعمر. هذه المدينة لما تدخلون المترو بنابولي أبيكم تدخلون وتشوفون لوحات الجدارية اللي موجودة. اسم المحطة توليدو، وهي طبعا مدينة موجودة بإسبانيا، بس لأن صار تبرعات كثيرة من إسبانيا حق إيطاليا بالفترة السابقة عشان كذي سموه المحطة توليدو. جايين الحين هذه القلعة موجودة فوق على التلال مالوت نابولي، وسعر الشخص الدخول ب5 يورو. هذه الطيارة يا جماعة، لأن المطار شوفوا هاي الطيارة مطار كاهو نار. الحلو يا جماعة بهذه القلعة أن تقدرون تشوفون كل نابولي من فوق، بنفس الوقت تشوفون مناطق ثانية. عشان كذي إذا بتجون هذه المنطقة في واحدة من الحلول الجميلة، يعني إنكم تسكنون واحدة من المناطق، نفترض شو اسمها شكو سنتوريني يا جماعة، دشيت منطقة ثانية، بوسيتانو مثلا 3 أيام أوكي، وتتنقلون تجون هني لأن هي تبعد عن نابولي ساعة تقريبا، فتقدرون تشوفون عدة مناطق بوقت واحد. كذلك جزيرة كابري. أشوى إننا هني سبحان الله هذيك القلعة مسكرة، فكنا الوضع العام يبينا هني ونشوفوا الجمال. سبحان الله خيالي يعني خلاص الغروب شفته هني، والمكان هذا ما كان بالجدول أساسا، يعني ما كان بالخطة، بس يته هذه القلعة لازم تجي لها، وايد حلوة القلعة وايد. ثاني مواصلات مثل الترام يصعدكم لفوق، تعرفون التلفريك شي يصعد لفوق، فهذا للأسف ما يصير إلا كذي، ما يصير بالبطاقة فتشترونها. هذا السنتر مالهم بالليل في بعض المحلات. طبعا بالعادة الناس تفضل تنام في نابولي ليلة أو ليلتين، أنا شخصيا أفضل أن أني لها الصبح والرد بالليل.
واحد ما يصير اي نابولي وما يجرب البيتزا. اوكي، واحد من محلات البيتزا اللي وايد مشهوره هني اسمه سوربيلو. الحين راح اصور لكم اياه، قالوا لي لازم ايله. في وايد وكلهم حلوين، بس ان البيتزا بنابولي تختلف وايد عن ميلان واماكن ثانيه. اوكي، وانا ترى مو صديقه البيتزا وايد، اوكي، بس قلت لازم اجربها لاني انا واصله نابولي. هني بالنسبة لي أذرب منطقة وشوية راقية صوب القلعة، ومنطقة السنتر، بس مو أي سنتر، مو كل السنتر، صوب الرويال بالاس. كذي خلصت رحلتنا، خذيت معي بيتزا تيك أواي عشان أتسلى في الدرب إلى روما. الرحلة يعني من كثر ما هي جميلة جدا جدا جدا، وقسم بالله العظيم ودي أقعد زيادة بإيطاليا. يعني أنا عبالي راح أمل، بس هالرحلة أثبت حق نفسي إن أنا أقدر أسافر بروحي واستمتع بروحي. صدق يعني من الأشياء اللي أنتم يمكن شفتوهم بتغطيتي باليوتيوب، إن أنا فعلا يعني طلعت ساعات أطلع مع ناس، أو مثلا تجارب، مو إن أطلع وياهم يوم كامل، ولا مرة طلعت مع أحد يوم كامل، عادي ساعتين 3 ساعات أكون مع أحد، لأن أنا مجربة تجربة معينة. مثلا قاعد أسوي بيتزا، فأنا التقيت بأشخاص جديدة وعشت وياهم هالتجربة فسولفت. أنا مهم عندي بالسفر اللي اكتشفته فيني إن أنا أحب أسولف، فخلاص هذا البارت أمليت هذا البارت، إن أنا قاعد أسولف مع الناس، مع المارة، مع البائعين، فأنا أمليت هذا البارت، فما حسيت يعني بشعور إنه أبى بسولف أبى بموت، لا، وحتى السوشيال ميديا اللي قاعد أربعين. فموضوع السوالف حليناه بهذه السفرة.